السلام عليكم. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن الشوكه العظميه او الكالكينيال سبير. مشكله بتواجه ناس كتير جدا، بتسبب الم لناس كتير جدا، عاده بنشوفها في العيادات وبيبقى اشهر وصف ليها يا دكتور انا حاسس ان انا وانا ماشي دايس على مسمار في رجلي. هنتكلم النهارده ان شاء الله عن هي ايه هي الاسباب، ايه الاعراض بتاعتها، ويا ترى العلاج بتاعي امتى اتدخل جراحي وامتى ما بحتاجش جراحه. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو انت اول مره تشوفنا يا ريت تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. يعني ايه الشوكه العظميه؟ ده ترسب للكالسيوم في منطقه كعب القدم. طب ايه المشكله ان يترسب كالسيوم في منطقه الكعب؟ وبكل بساطه ان الكالسيوم ده هو المسؤول عن تكوين العظم او العظام في الجسم، فبالتالي لو اتكونت عظم او كونت نتوءات عظميه في مناطق معينه من الجسم مش من الطبيعي ان يبقى فيها عظم هتسبب لي الم. تخيل انك دايس على زلطه في رجليك، هو بالشكل ده مجازا، فالجزء العظمي ده هو اللي مخليني دايس عليه، هو اللي مسبب لي الالم في رجليا. طيب بالنسبه للاسباب، هو السبب الرئيسي هو تكون العظم ده. طب ايه اللي خلاه يتكون اصلا؟ عاده بيكون ضعف في عضلات القدم نفسها، الاوتار اللي حواليها فيها مشكله، عندي مزق في العضلات، عندي مزق في الاوتار اللي موجوده، بلعب رياضه معينه بتعتمد على الجري والقفز الطويل، فعلى المدى البعيد مع الرياضيين ممكن تحصل لهم المشكله دي. بيجي مصاحب ليها حاجه اسمها البلانتر فاشيايتس. يعني ايه؟ وبكل بساطه اي عضله في الجسم حواليها غشاء محاوطها كده من حواليها، الغشاء ده اسمه فاشيه. فبالنسبه لعضلات بطن القدم في عضلات تحت، فالعضلات دي حواليها فاشيه، فلو حصل التهاب في المنطقه دي يحصل لي التهاب في الفاشيه اللي في بطن الرجل، تسبب لي الم مشابه شويه للكالكينيال سبير او للشوكه العظميه. خد بالك الاثنين بيبقوا قريبين من بعض في الاسباب وقريبين حتى من بعض في العلاج. طيب تمام، في حاجات بتزود لي الاصابه، هي مش اسباب مباشره بس هي بتزود لي احتماليه الاصابه بالحاجات دي. مبدئيا الشوكه العظميه، احنا قلنا الرياضيين خاصه اللي بيعتمدوا كتير جدا جدا على الجري والقفز بشكل باستمرار ممكن تزود لهم الاصابه. تاني حاجه ودي مهمه، الجزم السيئه. انا بلبس شوز مش نظيفه، شوز خامه رديئه شويه، ممكن ما تبقاش الرجل مستويه فيها بشكل كويس فتبدا تسبب لي نتوءات عظميه وتسبب لي الالم. خلل في طريقه المشي، فانا مثلا عندي رجل اطول من رجل، جسمي محمل على جنب اكتر من جنب. طب وبيحمل ايه؟ نتيجه كتف اعلى من كتف. كنا اتكلمنا على السكليوزس او الانحناء الجانبي للعمود الفقري، تقدر تشوفها من هنا او هنا او تحت في الوصف بعد الحلقه. فاي حاجه من الحاجات دي بتحاول انها تنقل لي وزن الجسم او حمل الجسم كله على منطقه واحده، فتنقله على جزئيه واحده في رجلي، فبالتالي ممكن تكون سبب في زياده النتوءات العظميه دي، النتوءات اللي بدورها بتعمل لي الم في رجلي. طبعا زياده الوزن عاده بتسبب مشكله كبيره قوي. مش ده بس، انت لو خدت بالك زياده الوزن بتكون عامل رئيسي في مشاكل كتير، على قد ما تقدر حاول تقلل وزنك. طيب دي حاجات للشوكه العظميه. طب بالنسبه للبلانتر فاشايتس، البلانتر فاشايت، ايوه فاكر الغشاء المبطن للعضلات بتاع بطن الرجل لما يحصل فيه، ايوه هو ده. طيب ايه بيزود الاصابه بيه؟ السن، السكر. شغلي بيعتمد دايما على الوقوف، بقف طول اليوم فتره طويله، معتمد ان شغلي كله انا واقف فيه، حاول على قد ما تقدر تقعد او الكلام ده، يعني الوقفه فتره طويله بتزود الموضوع ده. رابع واهم نقطه هي الفلات فوت، كنا اتكلمنا برضو عن الفلات فوت في حلقه قبل كده تقدر تشوفها يعني. طيب بالنسبه للاعراض، الاعراض مفيش اعراض مباشره، مفيش اعراض، عاده ما بيبقاش فيه الم، ولكن لما الموضوع بيتطور بقى وهنا بتيجي الشكوى من العيان نفسه، ان الفكره كلها انك بتيجي تشتكي من ان الالم بيجي متقطع او بدا متقطع وبعدين يا دكتور الالم بقى مزمن معايا، انا مش عارف اتخلص منه. خد بالك ان السبب الرئيسي هو الخازوق اللي انت واقف عليه، ايوه الخازوق اللي في رجلك او النتوء العظمي اللي في رجليك هو اللي مسبب لك الالم ده. القلق، النتوء ده اللي عامل زي المسمار ده احيانا مع الوقت بيبدا يدخل في السوفت تيشو او بيدخل في الانسجه المبطنه للجسم، سواء الفاشيه الغشاء المبطن للعضلات، واحيانا ممكن يوصل للعضلات نفسها ويسبب دامج فيها ويسبب ضرر فيها. خد بالك ان النتوء العظمي ده هو اللي بيزود المشاكل اللي بعد كده، وبيزودها عن طريق انه بيضغط في المناطق دي. طيب يا دكتور انا بحس ان في سكينه في رجلي، امتى؟ واهم عرضين بتشوفهم ان هو خاصه لو نايم، اول ما يصحى من النوم ويبدا يقوم يقف يحس بالوجع ده على طول، او لو قاعد فتره طويله وقام وقف، نفس الفكره ان انا مريح فتره طويله فاول ما بقوم اقف بحس بالموضوع ده. عاده مع المشي الطويل او تمشي فتره طويله بيبدا الالم يقل شويه، لما بمشي كتير الالم يقل شويه. العرض ده مشهور جدا عند الناس، بيقول لك لا ده انا لما بمشي كتير برتاح. انت بترتاح، بس الاهم انك تاخد بالك من التفصيله دي، علشان مع الوقت النتوء العظمي ده بيبدا يعمل مشاكل وضرر في السوفت تيشو او في العضلات او في الفاشيه او في الحاجات اللي حوالين النتوء ده. طيب بالنسبه للعلاج، العلاج هنا هنقسمه لشقين، كونسرفتيف تريتمنت وسيرجري. يعني ايه علاج تحفظي او بدون تدخل جراحي او علاج بالجراحه.
علاج التحفظي او كونسرفتيف تريتمنت او العلاج بدون تدخل جراحي، وبنقسمه هنا لست نقط مهمين. اولا الادويه بتبقى مع دكتور العظام، احيانا الكورتيزون بيجيب نتائج كويسه جدا. طبعا مش الكورتيزون لوحده، انت في نقط مهمه جدا، ولكن اهم دور فعال فيه هو العلاج الطبيعي. العلاج الطبيعي اللي بيبقى فيه اجهزه، فيه حاجات معينه بتساعد على تفتيت الشوكه دي، وفي نفس الوقت بيديك على هوم بروجرام اللي انا هقولها لك دلوقتي، هي الاسترتشنج اكسرسايز، تمارين الاستطاله. خد بالك ان تمارين الاستطاله هنتكلم هنا على تمرينين مهمين قوي. التمرينين مهمين او هدفهم استهداف عضله السمانه، القاف ماسل. بعمل بكل بساطه عن طريق ان انا بقف وبحط ايدي على الحيطه بالشكل ده، وركز على السهم اللي حوالين السمانه، سمانه رجليك. انت لما تيجي تقف وتعمل اللي في الصوره ده بالظبط، هتحس ان في نار وشد في رجليك. بتعمله لمده 30 ثانيه 3 مرات. هنعمل نفس التمرين برده بس بشكل تاني، عن طريق ان انا بقعد وبمسك فوطه او حبل او ايا كان اللي انا بمسكه، ببدا اشد مشط رجل عليا بيه، بحيث ان انا احس شد في السمانه عندي او شد في القاف ماسل. لازم اختار نوع جزم محترم وجزم نظيفه شويه، شوز محترمه معايا علشان تبدا تظبط لي رجليا، ما يبقاش الشوز نازل في حته خامه رديئه بحيث ان يبقى كله فلات جوه. طيب لو انا الجزم اللي عندي فلات، ببدا البس فرش في الجزمه، وده اللي اتكلمنا عنه في حلقه الفلات فوت قبل كده. وده الفرش بيتحط جوه الجزمه بحيث يعمل لي القرش او يعمل لي الارتفاع اللي موجود في الرجل من جوه. جبيره النوم، وخد بالك ان جبيره النوم بتلبسها وانت نايم، دي بتبقى عادي بتلبسها وانت نايم. فايدتها انك بتخلي العضله في وضعها ستريتشد شويه ومشدوده. طيب امتى بلجا للجراحه؟ عاده 90% من الحالات بتتحل بالكونسرفتيف تريتمنت او بالعلاج الطبيعي او بالتمارين اللي احنا اتكلمنا عنها دلوقتي. لو الموضوع كمل معايا من 9 ل 12 شهر حتى بعد ما بعمل الموضوع ده، ببدا الجا للجراحه. والجراحه هنا شقين، يا اما بعمل ريليز للبلانتر فاشيا، الغشاء المبطن لو في مثلا التهاب او حاجه بتعمله ريليز انك بتفكه شويه، او بتزيل النتوء العظمي الموجود ده عن طريق عمليه جراحيه. طيب ازاي احمي نفسي اصلا من الموضوع ده؟ اول حاجه انك تاخد بالك قوي انك لما تيجي تلعب رياضه تبدا بتمارين استطاله قبل ما تبدا. في كل الحلقات اللي فاتت، يعني ارجع كده الحلقات الطبيه هتلاقينا بنتكلم عن تمارين الاستطاله كتير جدا واهميتها في تجنب الاصابات العضليه. ممكن نبقى نعمل حلقه باذن الله عن تجميع التمارين دي كلها مره واحده. لازم تدي نفسك وقت راحه ما بين التمرين وبعضه، ما تضغطش نفسك في التمارين. خد بالك لو بتلعب رياضه مثلا زي الجري والنط والكلام ده، لازم تدي نفسك وقت راحه في النص. لو عندي زياده في الوزن لازم اقلل وزني، اتكلمنا ان زياده الوزن مشكله وبتسبب لي ازمه بعد كده. البس نوع شوز نظيف شويه في رجليك، حاول على قد ما تقدر انك يكون الشوز فيه سبورت، قرش سبورت فيه من جوه، الشكل بتاعه طبي علشان تمنع اي مشكله ثانيه. نهايه لو وصلت لحد هنا يا ريت تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتعالى تشوف الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. كان معاك احمد شامي دكتور علاج طبيعي، وبس كده. السلام عليكم.